80% يقبلوا. كاين مدربين اللي عندهم شخصية، نعم. ولكن majorité d'ailleurs la preuve هم يجيبوا لهم اللاعبين، ثانيا هما اللي يديروا l'équipe نص الكبير، ثاني les changements يديروهم هما، parfois par téléphone يعيط الاخر ويحبط ويقول له يدير الاخر ويجيري في ال salaire، c'est tout، هذا ما كان. تكلم ايضا عن اتحاد الحراش وقال لم نشفى الحراش، دائما كنا زواليه ولم يكن لدينا اموال كبيره، وهذا الموسم شفنا بداية متعثره لفريق اتحاد الحراش اللي الجماهير كانت تطالب بتحقيق الصعود من البداية. هي عنده الحق لونيسي، الحراش زمان الزمان هي فقيرة فقيرة sur le plan financier اموال، ولكن غنية باللاعبين اللي خرجت والرجال اللي كانوا فيها. c'est un club اللي عنده رجال وعنده مرفه في هذا الباب، باب اللاعبين، خرجوا العجب اللاعبين. donc من هذا الباب الناس مرفهين، الناس الحراش، غير من المال c'est normal محقورين يشوفوهم مانيش عارف كيفاش، je ne sais pas، alors que non، فريق كيما هذا لازم تعاونوا، لازم تعطي له اموال ولا شركة ولا ويخرج لك لاعبين. شفنا les supporters تاعهم عندهم يخرجوا عليهم غير الا الدعايات، شفنا ال supporters تاعهم ما شاء الله، تروح تشوف. نعم، اللي فات الماتش تاع la Coupe d'Algérie مع l'USMA اجواء رائعة في ملعب 5. Pourtant هلكم بيناتي يزقل. تاع اسمه ضد شبيبة القبائل. ضد شبيبة القبائل، ضد مولوديه وهران، ضد مولوديه وهران. نعم، جماهير رائعه، ولكن بالمقابل النتائج ما مشاتش هذا العام.